السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة هنركب في البومة لانسر بومة كاسة بلت ان دبل بيز. محتويات الكاسيت: فيشة اهي، والكتالوج اهو ماشي، هو الضمان والريموت. نفك ونرجع تاني. نركب الكاسيت خلاص اهو. كده احنا نركب اخر حاجة في الكاسيت مسامير. كده الكابل مرتاح. كابل اريال. دي مفاتيح التكييف. اركب. نلم السوس كده بالشريش. ونركب الكاسيت. كده الكاسيت ركب. نبتدي نشغل. كده اشتغل. نفتح اوبن هنا اهو. كده البلتين هيشتغل. وادي الشاشة بعد ما ركبت اهي. كده هنا بلوتوث. احنا كده مشغلين اكس. الكاسيت ده على فكرة رقمه 2010 دي بي 2010 دي بي 2010 بلت ان دبل بيز. الوقت الشاشة راجعة لورا زي ما انتم شايفين. بصوا، عايزينها تعدل علينا. بعد ساعة الريموت كده اهو في الزائد ده كده ندوس لتحت كده. بصوا شايف هيحصل لي ايه وما ندوس؟ شايف؟ اهو بترجع. شايفين؟ زي ما انتوا عايزينها اهو. بص كده رجعت زي الاول. نعدلها سنة اهو. ايوه كده تمام كده. ده اوبشن برضه تمام. وريموت صغير ومحترم اهو دبل بيز. والصورة زي ما انتم شايفين. بصوا يا جماعة، الصورة صورة نقية والتاتش بتاعه كويس. كده راديو. كده نخش على الكاميرا بره اهو. فلاشة، كارت، بلوتوث، الهاتف اللي هو الكاميرا الأمامية، وده الضغط، ورا جدران اللي هو بيتظبط منه الخلفية. شايفين الخلفية اتغيرت ازاي؟ دي الخلفية. الهاتف اللي هي الميرور لينك، وهنجربها برضك الميرور لينك على الكاسيت ده.